ايت رايت مع ناتالي ياغي اليوم، وموضوعنا له علاقه بالبراد. كلنا عنا براد بالبيت. هالبراد حرام نفتحه ونعبي فيه، ايامات بيبقوا الاكلات كذا نهار، في اشياء بننسيها بقفل البراد. فاليوم هيك رح تعملنا جوله سريعه كيف نحضر الاغراض ببرادنا، شو بنحط فوق، شو بنحط تحت، شو بنحط بالبراد بالبيب الى اخره. بونجور ناتالي. صباح الخير، كيفك تينا؟ صباح. ولكن قبل ما نبدا بموضوعنا، في عنا المسابقه بديناها نهار الجمعه. مزبوط. ذكرينا بالسؤال. مثل كل نهار جمعه رح اطلق مسابقه. اكيد الموضوع عن المأكولات اللي بنتناولها، واكيد هذا الشيء بخلينا نتعلم يمكن معلومات جديده. السؤال كان عن اللقطين، بما انه الاسبوع الماضي كنت عم بحكي عن اللقطين. قد ايه بضاين اللقطين عنا على الشلف بالمطبخ، يعني مش اكيد بالبراد قبل ما نقصه. ثلاثه يعني اللقطينه هي مسكره، هي كلها سوا، هي مسكره بالمطبخ. عنا قد ايه بتضاين اللقطينه؟ 3 ل 6 شهور او شهر لشهرين. والله انت شهر لشهر، اثنيناتهم كثار، بحس شهر لشهرين. انت هيك ما عم تشتري لقطين كثير. لا بتعرفي شو بخوفني باللقطين؟ انها كبيره كثير كبيره، صح. بس بتعرفي ايه، ما بعرف شو بدي اعمل فيها. فيك تحضريها وتحطيها بالفريزر، تستعملي اللي بدك اياه. براتيك اللقطين نتالي عن اللقطين. لكن الجمعه نحن رح نعطي الجوائز الصحيح. المشتركين بيتصلوا فينا او ثرو فيسبوك، بدهم يدخلوا على صفحه الفيسبوك بيج اوف MTV لايف. في ايت رايت كومبيتيشن اكيد، وبيحطوا جوابهم، الايميل ادرس تبعهم، والرابح رح يربح معنا بون من عند نيتشر ات هوم، اللي هي اورجانيك ماركت، بيوزعوا على البيت. نايس. سو اتس فاوتشر من عند نيتشر. انا بدي اشترك. اوكي. نقي اي جواب بتنقي. انا بقول المده لا قصيره. اوكي. شهر ل3 اشهر قلنا. لازم تدخلي على صفحه الفيسبوك. خلص I'm gonna do that. اوكي. اول شغله بنفكر فيها بالبراد، اي مأكولات بيزبطوا مع اي مأكولات. انا شو فيني احط بجارور البراد؟ الخضره، يا هل ترى الخضره كلها سوا بتنحط بنفس الجارور؟ نعم. او لازم نفصلهم عن بعضهم؟ هيدي شغله يمكن واحد ما بيفكر فيها، بس مهم كثير. اول شيء نحاول الاشياء، المأكولات اللي ممكن انه تنقل البكتيريا وتخلي هالمأكولات اللي عندنا بالبراد يمكن تاذينا بدون ما نحن نعرف، انه نهتم فيها اول شيء. نعم. يعني لما نقول الاكل يلي ممكن تنتقل البكتيريا من واحد لثاني، عم نحكي مطبوخ وني او في غير لا، في غير انواع. نبلش اول شيء تينا بالمأكولات باللحوم النيه. يعني مثلا اليوم قررنا نطبخ طبق فيه لحمه، واللحمه بالفريزر. مهم كثير انه وقت اللي بدنا ندوب اللحمه، افضل طريقه لتدويب اللحمه هي البراد. والبراد او اكيد الميكروويف. البراد وقت اللي بدنا ندوب اللحمه بالبراد، مهم كثير انه نحطها بوعاء لوحدها. يعني لازم اللحمه النيه اللي نازله من الفريزر قبل بليله، مهم كثير نعمل بلانينج قبل بليله، ننزلها من الفريزر ونحطها بوعاء لوحدها مغطى بالبراد تدوب بالبراد. ليش مهم انه نحطها بوعاء مغطى؟ لانه ممكن هالبكتيريا اللي موجوده على وجهها اذا حطيناها دغري بالبراد على ارض البراد، على الرف، ممكن انه تنقل بكتيريا. البكتيريا موجوده بالاشياء المجلده ولكن نايمه. وقت اللي ننزلها على البراد مهم انه نفصلها عن بقيه المأكولات ونحطها بكعب البراد، لانه اذا نقطت زوم لحمه او مثلا دجاج ما يكون تنزل على المأكولات البقيه. مهم نحطها بوعاء، وعاء مفصول عن بقيه المأكولات، ونحطها بكعب البراد كرمالتا لحمه الموجوده بالفريزر اكيد ما تنقط على بعض المأكولات اللي موجوده كمان بالبراد. اللحم الني او الدجاج الني او شو ما نزلنا، صح. لحم من الفريزر بده يقعد اخر رف من البراد، بكعب البراد. صح، مزبوط، بكعب البراد. طبعا هيدا الرف ليتس سي في جات فواكه. اوكي، جات الفواكه مش محله هون. بنتقل الفواكه -1 اليوم مش كثير عجبتيني.
بنتقل للخضره والفواكه. اول شيء الخضره بس بدنا نجيبها، لازم نعرف انه الخضره والفواكه نوعين. في خاصه الفواكه بتطلع ماده اسمها ايتيلين، والايتيلين هيدي بتنزع غير انواع فواكه بتمتص الايتيلين. يعني حتى الفواكه ما فينا نحطهم مع بعض؟ مش كلهم. اوكي. اذا فينا نشوف الصوره، مثلا التفاح، الافوكا، الشامبينيون او الفطر، الدراء، النكتارين، الخوخ، هول انواع من الفواكه بتطلع ايتيلين. يعني اذا انا حطيتهم مع جزر او مع خس او مع بقدونس ممكن انه تنزع نوعيه الجزر او الخس او البقدونس. يعني بيصير الخس يسود بسرعه اكثر، الجزر ممكن انه تغير طعمته. يعني اذا بتنتبهي اوقات الجزره اللي بناكلها فيها مرورة، صح. اوكي، هيدي يمكن جزرة موجودة كانت بمحل فيها مع خضرة قريبة على او مع فواكه فيها هنوع. مزبوط. اللي بدنا نعمله انه نحاول الفواكه اللي عادة ما بدها كثير رطوبة بنحطها بجارور بكعب البراد، الجارور اللي عادة مخصص للفواكه فيه رطوبة قليلة. يعني نحطهم سوا وما نخلطهم مع الخس والملفوف. بس أنا عم بقول إذا جات فواكه مغسل وقدامنا يعني هيك حتى نلقط وناكل. مزبوط، هدول نيين. هلا فصلناهم عن بعض. مهم مثلا انه الخس، الملفوف، البقدونس، هالاشياء هي نخليها بكيس مسكر، ما كثير مسكر، لانه مهم انه تتنفس شوي كمان الخضره كرمال هالرطوبه ما تتكاثر وما تخلي انه هالبكتيريا ينتزعوا. هلا بما انه عم تحكي عن الفواكه نظيفه بس نغسلها لازم تطلع درجه، لازم تطلع على الشلف اللي اعلى ودائما تتغطى. يعني يا بدي احطها انا بتابروير مسكره منيح، يمكن احط لها شقفه ناشفه تتمتص رطوبه، حطها مغطايه، او سكرها بكلينج فيلم او بنايلون عازل. اهم شيء انه ما نحط الاشياء النيه اللي ما تغسلت مع مثلا صحن فواكه او جاط فواكه ريدي تو ايت. دائما الاشياء المغسله الريدي تو ايت فوق، مثلا السلطه، يمكن اشياء مقطعينها كمان خضره نحطها على الرف الفوقاني، والاشياء اللي ما مغسله تحت. رح ناخذ اتصال. ناتالي. الو. الو بونجور. اهلا وسهلا، مين معنا؟ معك ريتا. ممكن اسال سؤال؟ وي تفضلي ريتا. انا عندي عمليه الغده وباخذ دواء على الريق كل يوم. بس سؤال، هل اكل الملفوف بيتعارض مع الدواء اللي عم باخذه؟ يعني بوقف مفعول الدواء لانه ضروري اكل ملفوف. ليش ضروري تاكلي ملفوف؟ لانه عندي فقر دم وعندي شويه ترقع عظم. بس نعرف شو هو الدواء؟ بعرف شو هو الدواء. هو دواء بديل للغده اذا عملت عمليه الغده عاده. مزبوط. بقول لك شو اسمه؟ لا انت شايله الغده؟ مش كلها. اوكي. هو بديل لهرمون اللي بتفرزها الغده، عاده بتنعطى وقت اللي بنعمل استئصال. ليه بده يتفاعل مع الملفوف؟ هلا في بعض انواع من الخضره ممكن انه تتفاعل مع بعض انواع من الادويه. هلا الملفوف انا هون عم تاكل ملفوف للسبب اللي منه كثير صحيح. يعني هي عم تقول بدها تنتبه على ترقق. مجبوره تاكل ملفوف، منا مجبوره تاكل ملفوف، لانه ترقق العظم اللي بيساعده هو انه نتناول كميه كالسيوم كفايه موجوده اكثر شيء بالاجبان والالبان. الملفوف فيه كالسيوم ولكن مش مثل ما نحن بنفكر. امتصاصه في كميه كالسيوم بالملفوف ولكن مش كافي. الاجبان والالبان هي بديل احسن. عم تحكي عن فقر الدم، كمان الملفوف منه مصدر مهم للحديد. خلينا نرتكز على اللحوم، على الحبوب، البقوليات اكثر. بس حتى لو بدها تاخذ الملفوف افضل تبعده عن الدواء؟ ببعض الاحيان حسب يمكن. بس هي دواء عم تقول عم تاخذه الصبح، يعني فيها ما تتروق ملفوف. ايه، وتنتبه انه الكميه الملفوف اللي بدها تاكلها تضلها نفسها، يعني ما تزيد ملفوف نهار ثاني تاكل اقل، لانه الدوزاج عاده الادويه. هلا الدواء اللي عم تاخذه ما كثير بيتفاعل مع الملفوف، في غير ادويه بتتفاعل مع ماده موجوده بالملفوف. اهم شيء انه نضل عم ناخذ نفس الكميه، ما نعلي ونوطي كميه الملفوف. كمان اتصال. الو. بونجور. اهلا وسهلا، مين معنا؟ رح اسالك سؤالين على السريع. وي شو الاسم بليز؟ سؤال، ايام بنحط الخضره او الفواكه بالبراد بنغسله بحسها دغري بتنتزع،
صح. يعني ما عم نعرف كيف بدنا يا بنغسلها يا ما بنغسلها، عم بحس دغري بسرعه بتدبل، عرفتي؟ بس بدي اعرف منك شو لازم نعمل تحديدا، او لازم نحطها بشقفه او بلا شقفه. اوكي. والسؤال الثاني بليز، ابني عمره سنه، صار في ياكل سمك برايك او اي متى؟ اوكي. اول سؤال له علاقه بالبراد، هيدي مشكله كلنا بنواجهها. مزبوط، اذا ما عندنا وقت، هو عاده الخضره والفواكه افضل نغسلها وقت اللي بدنا ناكلها تضلها فريش. هلا نعرف انه كلنا ما عندنا وقت وبنفضل انه يمكن وقت اللي عندنا وقت نغسل ونضب. اهم شيء وقت اللي بدنا نضب مثلا الخس والملفوف نلفه بشقفه ناشفه كرمال تضل تخفف من رطوبه رطوبه البراد الزياده اللي ممكن انه تتواجد بالعلبه. الفواكه كمان اهم شيء نتجنب الرطوبه بالمأكولات اللي موجوده بالبراد، خاصه الفواكه والخضره. وقت اللي بنغطيها بشقفه وبنسكر عليها وما بتتفاعل مع الهواء بتصير تضاين اكثر. واهم شيء انه نحاول ما نقصها، يعني نقصها ونضبها لانه بتصير تضاين كمان اقل. سؤال الثاني عن تاكل طعمه سمك على السنه؟ على السنه. هلا عاده بنفضل انه من بعد السنه نبلش ندخل السمك عند الاولاد، لانه ممكن انه بعض الاولاد يكون عندهم حساسيه على السمك. اذا بالعائله ما في مشكله حساسيه ممكن انه ابتداء من عمر السنه تحاول تدخل له السمك. اكيد رح نرجع على البراد. سؤالنا اللحم الني والدجاج ني باخر رف. باخر رف الخضره والفواكه في انواع ما بينخلطوا مع بعضهم، صح. نحطهم بالجرور. اكيد بنتقل هلا تينا للليفت اوفرز. عاده وقت اللي يكون بقي اكل مهم نعرف انه هل الاطباق اللي بقيت عنا مثلا من الغداء دغري ننقلها على وعاء بارد تتبرد بسرعه اكثر، ما نخليها اكثر من ساعتين برات البراد ونغطيها. والليفت اوفرز مهم كثير انه نحطها على العالي. هلا اذا بدنا نرجع نسخنها ونغليها فينا نحطها على الرف الاوطى. ليش؟ لانه بالنهايه البكتيريا نحن بدنا نتجنب البكتيريا كيف ما كان. نحن وقت اللي عم نرجع نغلي المأكولات، عم نرجع نطبخ الاكل، عم نرجع نعلي الحراره وعم نقتل اذا كان في بكتيريا متواجده. اذا عم نسخن بالمايكروويف بدنا كثير ننتبه انه نخلط الاكل وقت اللي نسخنه بالمايكروويف تيكون عم بيتسخن بطريقه صحيحه. هالاطباق مسكره محطوطه على العالي، او اكيد غلط نحط طناجر بالبراد. طناجر عاده منا شغله منيحه نحطها بالبراد اكيد، لانه اذا كانت بعدها سخنه بتدفي البراد. اذا بارده بتاخذ محل عاده. فينا نتركها ما بيأثر. بنتقل هلا تينا للاجبان والالبان. كثير اوقات الاجبان والالبان بنخليهم بالامبلاج تبعهم، يعني بنشتري جبنه من عند السوبر ماركت بالنايلون تبعها، ممكن انه يكون بعد في كميه مي موجوده مع هالجبنه هيدي. اهم شيء الاجبان والالبان نحطها بالجرور المخصص، في جرور على العالي. نشيلها من الورقه تبعيتها ونحطها كمان علب ما فيها كتير رطوبه وما تتفاعل مع الهواء. اهم شيء انه نشيلها من الامبلاج تبعها ونحطها بعلب مسكره. الحليب اهم شيء الحليب والاجبان نحطها ورا بالاخر. ليش؟ لانه هيدي المنطقه من البراد اكثر شيء مسقعه. الحليب بس نفتحه اذا كان سائل لازم نحطه باخر البراد، لانه هي المنطقه اللي اكثر شيء بارده، مش بالباب. الباب حرارته شو نسبه لباقي منطقه البراد؟ عاده باب البراد بلا اعلى. وهي المحل اللي اكثر شيء بتلعب حرارته. مثلا اذا عم نحكي مثلا عن البيض ما لازم ينحط بباب البراد. هيدي شغله كلنا بنعملها والبراد جاي هيك موديل. مزبوط، وفي محل للبيض يعني. كمان بالباب، لانه حراره البراد بتتلاعب كثير. يعني اول شيء بيسخن هو الباب. شو ممكن نحط بالباب؟ لازم البيض، بما انه عم نحكي عن البيض، نتركه بكرتونته، ما نغسله ونضبه. ونحطه بكعب البراد بمحل، يمكن نحطه بكيس نايلون اذا ما بدنا انه المأكولات يصير في كروس كونتامينيشن بين بقيه المأكولات، بكيس نايلون بالكرتونه تبعيته. ليه ما لازم نغسله؟ لانه البيض فيه مثل غشاء بخلي هالبكتيريا ما تدخل على قلب البيضه. نحن وقت اللي نغسل البيضه بيكون في ريسك اكثر انه تفوت بالعكس البكتيريا على البيض. بنغسلها بس قبل ما نكون بدنا نتناولها. وسالتيني بالباب شو ممكن بالباب بدنا نحط مربيات، بدنا نحط اشياء ما بدها كثير حراره واطيه، مثل المربى، مثل الكاتشب،
الاعشاب مثل الموتارد، يمكن اناني، درينكس عصير، حتى. جوس مش مفتوحه، اذا فتحناها لازم نحطها بقلب البراد جوا. وننتبه اكيد من الشاركوتري انه نحطها كمان بالجارور ونشيلها الغلاف تبعها، لانه بتصير بتضاين بطريقه افضل. نعم. اهم شيء رطوبه، نحن بدنا نبتعد عن الرطوبه وعن الهواء. ثانك يو ناتالي لهالمعلومات. رح ناخذ وقفه سريعه وبنرجع على لايف.